L'amortissement de capital, c'est l'opération par laquelle une société anonyme rembourse aux actionnaires tout ou partie du nominal d'action. هنايا c'est-à-dire par exemple واحد عندنا نسامبليفي كاينه واحد لا سوسيتي في النوبه الاولى فاش تكريات لا سوسيتي دارت ليميسيون ديال لي زاكسيون دارت لا فالور نومينال ديالهم ديال 100 درهم فاش كنبغيو نديرو لامورتيسمون دو كابيتال يا اما كان امورتيو c'est-à-dire ديال لا فالور نومينال ديال 100 درهم يا اما يمكن لينا نديروها كامله c'est-à-dire كنرجعوا لذاك لاكسيونير هو في النوبه الاولى شرا عندنا ديك لاكسيون ب 100 درهم يا اما هذا الغومبورسمون c'est-à-dire هو لامورتيسمون غير هي هنايا يمكن لينا نديرو باغ اكزومبل لا فالور نومينال هي 100 درهم يمكن لينا نديرو لامورتيسمون ديال لو 1 كار باغ اكزومبل نديرو ليه لامورتيسمون ديال 25 درهم ولا نقدروا نديرو لامورتيسمون ديال 50 درهم ولا ديال 75 درهم ولا ديال 100 درهم هذا كيتسمى لامورتيسمون ساهل هذا لامورتيسمون دايرو بحال الغومبورسمون غير هنايا لامورتيسمون غنشوفوا بانه كيكون امبوزابل كنخلصوا عليه واحد لامبو اللي هو 10% سوا exemple la société anonyme ANDA au capital de 44 millions de dirhams composé de 10 000 actions de numéraire de nominal. La valeur nominale il y a 400 dirhams décide le 1 mai N d'amortir le 1 quart du capital social par prélèvement sur les réserves facultatives puis sur les réserves statutaires du conquérant. يعني هنايا بغينا نديرو لامورتيسمون دو كابيتال خاصنا نشوفوا شنو هما لي كونط اللي غنستعملوا باغ اكزومبل هنا بغينا نديرو الغومبورسمون ديال لو 1 كار ديال هاد لو كابيتال غنستعملوا اول حاجه غنستعملوا لي ريزيرف فاكولتاتيف وإلا ما قدوناش لي ريزيرف فاكولتاتيف عاد ندوزو لي ريزيرف ستاتوتير. اول حاجه نشوفوا هنايا l'extrait du passif du bilan au 31 12 N-1 c'est-à-dire قبل ما نديرو l'amortissement de capital كان عندنا الكابيتال اللي هو 4 مليون moins actionnaire capital souscrit non appelé يعني ما عندنا والو يعني ما كانش عندنا لو كونت ديال كابيتال social non capital souscrit non appelé يعني كنفهموا بان le capital est totalement libéré يعني هاد 4 millions est totalement libéré à 100% يعني ما بقاتش لنا شي partie non libérée من الكابيتال donc le capital appelé هو 4 millions يعني totalement libéré يعني راه en réalité راه 4 مليون كامله انفيرسي ما بقاتش شي بارتي اللي عاد غنديروا ليها لابيل وعاد غيفيرسيوها لي زاكسيونير ولا شي حاجه يعني 4 مليون راه ليبيري توتالمون ليبيري يعني 4 مليون راه كاملها انفيرسيه باغ لي اسوسيي ولا لي زاكسيونير. كاين عندنا لي ريزيرف ليغال المونطون ديالها هو 400,000 عندنا اوتر ريزيرف المونطون ديالهم هو 1,200,000 هاد لي زوتر ريزيرف بحال كنقسموها 1,200,000 فيها لي ريزيرف ستاتوتير المونطون ديالهم 500,000 وعندنا لي ريزيرف فاكولتاتيف 700,000 الا جمعنا 500,000 مع 700,000 غتعطينا 1,200,000. Le 8/5N, la société rembourse les actionnaires par chèque bancaire. بالنسبة هنايا من بعد le 30 juin N, la société paye par chèque bancaire la retenue à la source opérée en mai N. نشوفوا بعدا هنايا le capital عندنا par exemple هنا عندنا 10,000 actions نضربوها فوا لا فالور نومينال هي 400 غتعطينا 4 مليون. هنا بغينا نديرو لامورتيسمون ديال لو 1 كار
l'amortissement ديال لو ان كار هو غنقسمو على 4 اللي غيعطينا المونطون ديال 1 مليون. 1 مليون هو المونطون اللي بغينا نديرو ليه الغومبورسمون. ولكن هنايا فاش غنديرو الغومبورسمون سيتادير لي زاسوسيي راه ما نديرو ليهمش غنخلصوهم غنغومبورسيو ليهم 1 مليون كامله. هنا غيكون واحد لو طو ديال لامبو ديال 10%، سيتادير غنضربو في 0.1 واللي هو 10% غيعطينا 100,000 هو لامبو اللي غنخلصو ولا الغوتوني على سورس اللي غنخلصو في لوبيراسيون ديال لامورتيسمون. بحال اللي غيبقى لينا في الاخر شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا 1 مليون، 1 مليون موان 100,000 اللي غتبقى لينا 1 مليون موان 100,000 بحال غيبقى لينا 900,000 درهم هي اللي غياخدو لي زاكسيونير. اما بالنسبه لهذيك 10% خاصنا سيتادير نخلصوها البيرسيبسيون ولا ديريكسيون دي زامبو. دابا نشوفوا لي زيكريتور. هنا هاد 1 مليون، هاد 1 مليون قالوا لنا راه شنو اللي غنستعملوا ملي غنجيبوا هاد الفلوس. بيان سور فاش غنبغيو كيدي امورتيسمون ولا رومبورسمون خاصنا نشوفوا ملي غنجيبوا هاد لي كابيتو اللي غنديروا بهم لامورتيسمون ديال الكابيتال. لامورتيسمون ديال الكابيتال شنو لا ديفيرونس اونتر لامورتيسمون دو كابيتال و لا فالور و الريدكسيون ديال الكابيتال؟ في الاولى الريدكسيون ديال الكابيتال قلنا بان الكونت ديال الكابيتال سوسيال هو اللي كيتقاس، دونك الكابيتال غينقص لينا اوتوماتيكمون. هنا في لامورتيسمون الكابيتال سوسيال كيبقى هو لو ميم ما كيتقاش. شنو الكونت اللي غنستعملوه باش نديروا الغومبورسمون؟ كنستعملوه هنايا قالوا لنا الريزيرف فاكولتاتيف هي الاولى. هنايا عندنا المونطون باغ اكزومبل عندنا هنايا اللي غنغومبورسيو هو 1 مليون. 1 مليون قالوا لنا با بريليفمون سور لي ريزيرف فاكولتاتيف. ريزيرف فاكولتاتيف عندنا 700 وحنا بغينا 1 مليون، دونك 1 مليون موان 700 غتبقى لنا 300. 300 ملي غنجيبوها puis sur les réserves statutaires 300 غنجيبوها من هاد 500. دونك هنايا عندنا الكونت. هنا نعاود هاد الغومارك نعاودها لكم. يعني في الريدكسيون اللي شفنا يلا دابا الكونت اللي كان ديبيتيو هو الكابيتال سوسيال. هنا ما كنقيسوش الكابيتال سوسيال. علاش؟ في الريدكسيون قلنا بانه الكابيتال غير كينقص. هنا في لامورتيسمون الكابيتال كيبقى هو ولكن لي ريزيرف هما اللي كينقصوا. هنا غيكونوا عندنا غنستعملوا الكونت ديال ريزيرف فاكولتاتيف اللي هو 1152 غيكون المونطون هو 700,000. بالنسبه هنا قلنا راه عندنا حنا غنديروا الغومبورسمون ديال 1 مليون، يلاه عندنا 700,000 دونك غتبقى ناقصنا 300,000 غنجيبوها من لي ريزيرف ستاتوتير اللي الكونت ديالهم 1151. 300,000 ها هي الا جمعنا 700 بلس 300 غيعطينا 1 مليون. مزيان. الكونتر بارتي اشنو غيكونوا عندنا؟ غيكونوا عندنا دو كونت. قلنا بان هاد 1 مليون راه واحد لا بارتي كتخلص منها ديال لي زامبو. عندنا الكونتر بارتي غتكون عندنا 44 اسوسي كابيتال ا رومبورسي اللي هي 900,000 وبيان سور هنا 44 اللي هو ايتا امبو اي تاكس اسيميلي اللي هي 100,000. هنايا الكابيتال امورتي عندنا عندنا 10,000 فوا 400 فوا لو ان كار عندنا 1 مليون. هذا هو لا بارتي اللي غندير. عندنا باغ اكزومبل عندنا في هذا ليكزومبل عندنا الكابيتال هو 4 مليون. بيان سور الا درنا لامورتيسمون ديال لو ان كار شنو اللي غيبقى لينا؟ غيبقاو لينا لي 3 كار. 3 كار كابيتال نون امورتي هو هنايا راه غالطين. هنايا راه 10,000 فوا 400 فوا 3 sur 4 غتعطينا 3 مليون.
بحال هنايا لا بارتي ديال الكابيتال اللي غنديروا ليه لامورتيسمون، وهنا لا بارتي ديال الكابيتال اللي مازال ما درنا ليش لامورتيسمون. الا جمعناهم بجوج الكابيتال امورتي و نون امورتي غيعطينا الكابيتال سوسيال اللي هو 4 مليون. هنا بالنسبه دوزنا ليكريتور. دابا غندوزو للريغلومون ديال لامبو ديال الفيرسمون. هاد لي كونط سو سون بحال قلنا دي ديت، بحال قلنا لي زاسوسيي كيسالو 900,000 و ليتا كتسال هاد لو كونط ديال ليتا ديال لامبو. دونك خاصنا نسولديو هادو لي ديت ما يبقاوش كيبانو عندنا. الكونط الاول غنديروا ليه الفيرسمون ديال لي زاسوسيي، والثانيه غنديروا الريغلومون لا بايمون ديال لامبو. بالنسبه للغوتوني على سورس، الغوتوني على سورس هي 10%. غنقبطوا 1 مليون فوا 10% تعطينا 100,000 هو لامبو اللي غنخلص. هنا سيتادير غنديروا الفيرسمون ديال هاد سيتادير ولا غنسولديو الكونط ديال 4461 اسوسي كابيتال ا رومبورسي. المونطون ديالو هو 900,000 وعندنا الكونتر بارتي غيكون هو 5141 البنك. ها هو سولدينا الكونت ديال 44. هنايا كان عندنا بيان سور، هنا كان عندنا في الكريدي، هنا ها هو الديبي، ها هو سولدينا الكونت 4461 كونت ديال الديت ما بقاش عندنا. بالنسبه لامبو، عندنا لامبو قلنا هو 10,000. عندنا 4452 كان عندنا هنايا، كان عندنا حتى هو كان عندنا في الكريدي. هنايا ها هو الديبي، ها هو السولدا تانولا، ولكن الكونتر بارتي حتى هو كاين بالبنك. هنا لا بارتي سيتادير لي زاكسيونير كنعطيوهم لو نيت. عندنا الكابيتال امورتي هو 1 مليون. 1 مليون الا نقصنا منه لي زامبو اللي غنخلصوا ليه هي 100,000 غتبقى لينا